ام صالحات. اليوم جبت لكم واحد الوصفة هايلة وهي الفخار التركية بطريقة جد بسيطة. اول حاجة حكمت المقله تاعي، حطيت فيها 3 مغارف تاع الزيت. دوك نحط فيها تكون كبيرة، نقلي البصل تاعي مليح. نقلي البصل، نزيد حبه كبيرة فلفل ونقليهم مع بعض. نزيد زوج حبات طوماطيش نحيت لهم من القشرة وقطعتهم كما راكم تشوفوا. نزيد نص مغرفه طماطم مصبره. دوك نملح الخليط تاعي، ندير ملح فلفل كحل عكري ونخليهم يطيبوا. ندير الملح، رشه تاع فلفل كحل عكري، نغطي عليها ونخليها طيب. كمية تاع la viande hachée نسكرفج لها سنينه ولا زوج تاع الثوم، كمية تاع المعدنوس، شوية تاع الملح، شوية تاع العكري، وشوية تاع الفلفل الكحل، مغرفه تاع الزيت. ندير بياض تاع بيضة صافا نخليهم بعد نطلي به الخبز تاعنا. هذيك ونخلط هاد الخليط تاعي مليح. نديرها زوج مغارف حتى 3 تاع la chapelure، ندرت زوج. دوك نخلط ونشوف. هذيك نزيد مغرفه ثالثة على حسب الكمية تاع la viande hachée اللي درتوه. هذيك ونخلط. كي ندخل هاد la chapelure في الوسط نبدا نشكلها صبيعات. دوكا نبدا نحكم بشوية هكا كيما راكم تشوفوا، نشكلهم كامل هكا صبيعات. هذيك حكمت كاس تاع فرينه، ندير فيه قرصة تاع الملح، قرصة تاع الملح، مغرفه صغيرة، مغرفه صغيرة تاع خميره الخبز، هذيك مغرفه صغيرة، ومغرفه صغيرة تاع السكر. مغرفه صغيرة تاع السكر، نخلطها بالنواشف مليح. نزيد 3 مغارف تاع الزيت، 1 2 3. خلط هاد الزيت تدخلي في الفرينة ديالي، ومن بعد نطمها بالماء دافي، نطمها بالماء دافي. ما نديرهاش يابسة بزاف وما نديرهاش طرية بزاف. دوك تشوفوا القوام تاعها كيفاش يجي. هاي ليك نديها ونجيبها. هاي ليك واحد دقيقة برك، ومن بعد نغطيها ونخليها نروحو نقليو الصبيعه تاعنا كيف كيف. الصبيعه تاعنا قليت الصبيعات ديالي هم اللي راهم حطيتهم في الطبسي جانبا. دوك نحكم انا الطباس تاع الفخار تاعي، ندير فيهم هذيك التشكشوكه اللي طيبتها، نقسمها على 2. نزيد هنايا شوية تاع بطاطا قليت انا 3 حبات، ندير تانيك شوية فوقها والصحن الاخر. دوك نبدا نستف في هذوك الصبيعات تاوعي. انايا زدت شوية la crème fraîche من الفوق كانت عندي، هايليك نديرها من الفوق. زوج مغرفات ولا 3، هذه اختياري، تحبي ما ديريهاش ما ديريهاش، ديري غير شوية جبن مبشور. اخر حاجة جبن مبشور على الوجه كامل، هيك نغطي كامل هذوك الصبيعات تاعي والخليط تاعي. نزيد الثاني. بعد ما درتهم كيما راكم تشوفوا نحطهم جانبا. نمسح شيت ال plan travail ديالي، نقسم العجينة على 2 ونبدا نحل فيها. بسم الله. نحل فيها شكل دائري على حساب الطبسي تاعنا ولا البلا تاعنا. هاوليك نجيب البلا تاعي ونحطها من الفوق، نحاول نضغط على الاطراف هكا كيما راكم تشوفوا. نزيد نكمل الثانية ونرجع لكم بحول الله. هذاك الصفار اللي خليته درت له مغرفه تاع الحليب ونمسحها كامل على الوجه تاع العجينة تاعنا. اخر حاجة ندير عليها السانوج. نسخن الفرن تاعي انايا 10 دقائق 15 دقيقة، نخليه حتى يسخن لي مليح، ندخلها طيب ومن بعد نشعلها واحد دقيقة ولا اثنين حتى تحمر لي من فوق ونقدمها لكم بحول الله. الطبق تاعنا واجد. انا كي خرجته من الفرن كان سخون، غطيته بالطاشونه باش يعطينا هذيك الطراوه. دوك نقسمو معاكم تشوفوا كيفاش جا. هذاك باش يجيكم طري غطوه كي يكون سخون، غطوها بالطرشونه هيك. هاوليك الطبق تاعنا واجد ما شاء الله. دمنا هذاك الفرماج هاوليك. وتاكلوها بالصحة والهنا. هاوليك هذاك الفرماج، الله الله. نتمنى حبيباتي تجربوها بهذه الطريقة البسيطة والبنينه، شهيتكم في الجنة. ما تنساوش تدعموني، راني نتعب بزاف على les vidéos تاوعي. ديروا لي j'aime، متابعه القناة، تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديدي، والى الملتقى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.